بكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانتوما هاد الرشيمه اللي سبق لي وكنت بديت الخدمة ديالها معاكم وما كملتش. هادو كان وقع لي شي مشكل في التليفون. هيا الالوان الساحرة هي هذه كيفاش تخدمات، مع كان خسر لي التليفون ما صورتش كيفاش كتخدم. مرة اخرى ان شاء الله. شفتوها كيفاش كتجي، وحنا خدمنا لها هذا الدريس ديال البريوات مع الجناب، كل جوج دريس في لون. وهنايا الكمام ديالها هما كما تشوفوا، شفتوا دايرين ليهم هنايا نص التاج، شفتوه راه فايت لينا وخادمين هاد الدرس، راه سبق وخدمناه كاين في القناة. وبحكم السيدة اللي خادمه لهاد البياسه طلبات هاد الدريس، انا عاود تاني هضرت معاكم عليه. بسم الله على بركة الله. حنا نبداو معكم الدرس، راه فايت لينا وسبق وخادمينه في القناة. جوج ليات على البرة بحال هكا، نهزو هاد الرويس جوج ليات على البرة، شفتوا؟ نهزو من هاد، نخرجوا من هاد العوينة وكتقلبي بحال هكا باش ديري لها الراس، شفتوا؟ غنديروها هنا. هاد الدرس كيتسمى بريوات، درس البريوات، شفتوا؟ ونخرجوا أربعة ديال الخرجات من هنا من الجنب ديالها، شفتوا؟ كترجع لهاد الجنب بحال هكا. نهزو غريزة بحال هكا، غنحطو. كنخدم بجوج براوات، خدمت هادوك جوج دريسات بهذاك اللون. دابا نبدا الاخر بحال هكا، ديما غرزه ما بين الضرس والضرس، شفتوا؟ جوج ليات على البرة بحال هكا، ترجعي لهاد العوينة وتقلبي بحال هكا باش يبقى لك داك الرويس. منين تهزي الراس ديال الهاره جوج ليات على البرة بحال هكا، نهزو هاد الراس ها هو جوج ليات بحال هكا، شفتوا كيجي واقف وزوين. كترجعي تهزي بحال هكا، ها غريزة، ها الثانية باش كتعمريه كيجيو بحال البريوه مقنت، شو هكا. ومن لهنايا بحال ديما كتني الثوب بحال هكا، كديري ليه هاك كتنيه، جاك صعيب كتشديه تخيطيه بالخيط بحال كتنشبيه بالخيط، ومني كتخدمي وتسالي كتحيديه. الحرير كيما بحال ديما راه مبروم على 3 الشعرات، وعندي البرة النمرة 6 والنمره 5 حتى هي اللي بغى يخدم بها كيخدم بها، بحال النمرة 5 بحال النمرة 6، نفس الحجم بحال هكا. جوج ليات على البرة، ساهل تبارك الله، دغيا كيطلع، ماشي شي حاجة صعيبة. هكا ترجعي لهنا لهاد العوينة من نقطة البداية ديال الضرس، هاد الثانية بحال هكا، كتشدي الخيط بحال هكا وتخرجي من لهنا، شفتوا؟ وكتخلي الخيط ديال اللون الاخر كتخليه دايز، كتخدمي عليه حتى كتعاودي تاني مني تكملي دوك جوج طريسات ديولك ولا 3 ولا داكشي باش بغيتي تخدمي، كتعاودي تاني تهزيه تاني وتخدمي به بحال هكا. شفتي دايرة جوج براوات باش بلا ما نبقى نركب هادي نحط هادي. جوج ليات على البرة، شفتوها بحال هكا. نقلبوا الخيط، نهز هاد الغريزة جوج ليات على البرا، شفتوها وحده ها جوج، كتخرجي من لهنا بحال هكا. نهزو هاد الرويس جوج ليات على البرا بحال هكا، كتخرجي من لهنا ها الثانية ها الثالثة ها الرابعة. دقه في الثوب بحال هكا، هذا تيغطي ديك الجناب ديال الخدمة هاد اللي مع من هنايا كيولي يبان زوين بحال هكا. شفتوها؟ تهزي جوج ليات على البرا بحال هكا، تخرجي من لهنا تقلبي باش يولي عندك هذا الرويس هذا. ها هو ملي كتبغي ترجعي تكملي الدرس تطلعي كتلقاي هاد العوينة من تهزي الدرس. شفتوا؟ جوج ليات على البرا بحال هكا، ها هي ضروري جوج ليات على البرا باش يجيك الدرس واقف وزوين، كيجي تبارك الله صغيور وزوين منظم على شكل بريوه. شفتوا؟ ضروري هاد ربعه الخويطات كتخرجي بهم بحال كتعمريها من الفوق. شفتي بحال هكا؟ شفتوا كي كيجي زوين، دريس خفيف صغيور مع الجناب. ما بغيتش نكبرو باش ما غنبداو باللون الاخر. شفتوا بحال هكا؟ كنحاول ما نزربش باش ما السيدات اللي المبتدئات باغيين يتعلموا ما يلقاوش الصعوبة. شفتوا؟ شفتوها بحال هكا. شفتوا كيفاش كيجي؟ جات زوينة هاد الرشيمه. مرة اخرى ان شاء الله نصورها معاكم. ما تنساوش ديروا لايك واشتراك والضغط على الجرس وتبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء باش تهم الفائدة للجميع، فضلا ليس امرا. شكرا.